الجلد والشعر ديال كلبك ولا قطك راه ماشي غير زواق، راه مؤشر على الصحة ديالو. الجمال كيبدا من الداخل. التغذية المتوازنه اللي فيها الاوميغا 3 و6 كتعاون بزاف على نعومة الشعر وترطيب الجلد. الكروكيت ذو الجودة العالية ولا المكملات المناسبة يقدروا يديروا فرق كبير في الشكل والصحة ديال الحيوان ديالك. ما تنساش un brossage régulier، خصوصا الا كان الشعر طويل، حيت كيحيد الشعر الميت، كينشط الدورة الدموية وكيوزع الزيوت الطبيعية اللي كتحمي الجلد. toilettage مرة في الشهر كافيه، وبشامبوان خاص بالحيوانات. وديما كنقول بعد من الشامبوان ديال البشر، راه يقدر يضرهم في الجلد ديالهم. شفتي الحموريه، القشرة ولا بدا كيحك ولا الشعر بدا كيطيح بزاف، هادشي ممكن يكون علامة على حساسيه، ميكروب ولا طفيليات. المظهر من برا كيكشف الصحة من الداخل. واش عمرك لاحظتي تغيرات في الشعر ديال كلبك ولا القط ديالك؟ قول لنا في les commentaires.